واش نديرو؟ نجمع نقعد نديرو؟ الحرب كاين كاين بينا ولا بلا بينا، واش نقعدو حنا؟ ما يمكنش ما يمكنش، بحالنا بحال جميع الناس. الله يكون الله يكون في العوان للجميع، الله يكون في العوان، والله يفك كي تيقولوا الله يفك وحيلهم حتى هما. وهذاك الشيء هذاك الشيء ثاني بوحدو نهضرو حنايا في الفنان، حنا ما تنعرفوش، حنا الفنانة ما تنعرفوش نهضرو في داك الشيء السياسة، نهضرو في الفن وداك الشيء. لا لا ما دور شيء، لا ما تنقدموا حنا لا إنسانية لا وطنية، حنا مع سيدنا الله ينصرو، وحنا مع الشعب المغربي. إلا بغيتي تقولي أختي أنت شي حاجة قوليها، أنت صحفية وأنت مجهدة في هذا الشيء عليا، أنا ما مجهدش في هذا الشيء، أنا واحد الإنسان فنان مغربي، وحنا عندنا مشاكل في المغرب، عندنا مشاكل على العرض نتقادوا مع مشاكلنا اللي في المغرب. أنت شتي بحالاش بحالاش بحال قولي راه عرفتي اش واقع لك، أنت نيت أنت كتحبي وما كتجيش تقوليها. أفركوز غادي تسحب راسك أنت دابا قافز، دابا أنت مطرق، زعما أنت يا مزكرن حاضي الجوانب وحاضي الفم ماشي يقول ها، وسياسي دبلوماسي انت، راه الايمان تسحب لك من قلبك، راه الرجله تهزات لك من فوق راسك، راه المبدا جر لك من تحت رجليك، راك تقول بتي، راك يسحبك قول كلمه الحق، سيناريو مخبي في الجيب ديالك، بيدير يدك في جيبك وتجبد السيناريو وتقول انا اقف مع غزه وانا مع فلسطين وانا مع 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 المقاومه وانا لا بين نسلق غزه، وانا بدي صحابك هذه الهضره كتخرج من الفم، بتقدر يجي فمو قول هذه هضره خصها تكون مغروسه في القليات، الله ما كانت معشه في القلب ومسقيه بالايمان ومسقيه بالتقوى ومسقيه بترجليت ومحروسه محروسة بترجليت، تكون رجلها هي اللي حارسها، راه ما يوفقك ربي ليها تقولها، هاي هاي غير اجي وقف حدا الرجال، حابك ربي سبحانه وتعالى غادي تجي تمسمر عليه، الناس تيموتو تيتقطعو، ونتايا غي تتشلي ليه بوحدك، شحال بقى لبنادم القبر، ما عرفنا شكون السابق نتا ولا حنا، بغيت تقول كلمة الحق، ولكن هي جات بالثبات، يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا قبل الآخرة، بيثبتك الله، وباش يثبتك الله بداك الشيء اللي نتايا بينك وبين الله مغروس فيه المعقول، انت كلشي كيتشكى منك القريب والبعيد العوير والزوير وحتى اللي ما فيه الخير، عاد بيجي توقف مع غزة كيشتي غزة واقفة عليك، لا حول ولا قوة إلا بالله، الله يجعل آخرتنا أحسن من أولنا، والله يجعل غدا أحسن من البارح، والله يخرجنا من دار العيب بلا عيب، والله يخلي الحالة مستورة.